عن أبي سعيد رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك والخير في يديك. فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: ما لنا لا نرضى، وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟ فيقولون: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط بعده أبدا. رواه أحمد والشيخان والترمذي. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما بلغ عن رب العزة تبارك وتعالى.